الشيخ محمود. احكي لكم حكاية؟ حكاية الذئب. حكاية الذئب؟ طيب، كان يا مكان بقديم الزمان. نحكي ولا ننام؟ نحكي. إن شاء الله ما أموت قبل ما أشوف عم تلاعب أولادك يا عمر. يا عليم الله، محمود وعمر الصغير يمكن أغلى من روحه عليه. مرت عمي، مو لازم نسأل عن أخبار ابن عمي خالد؟ عمك عم يسأل عنه، بس وليه على طول؟ مالك شايف المصايب اللي عم تجي فوق راسه؟ ما بعرف ليش صايرة عم بهدس فيه بهالكم يوم. إن شاء الله خير، إن شاء الله خير. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. حلوة ولا فتفوتة؟ حلوة. حلوة ولا فتفوتة؟ حلوة. حلوة ولا فتفوتة؟ حلوة. أحكي لكم كمان وحدة؟